السلام عليكم. دابا غادي نشوفوا واحد التمرين لا سويت دو كوشي. هاد التمرين هذا ها هو عندي هنايا. قال لك سوا x appartient à r avec la valeur absolue نتاع x صغر ستريكتومون من a quel que soit n اكبر من واحد. عندي لا سويت نيميريك نتاعي في n كتساوي هي x زائد x مربع على جوج زائد x أس 3 على 3. ديما داك الأس والمقام كيكونوا عندي متساويين. زائد x أس 4 على 4 زائد x أس n على n كتساوي هي لا سوم من k est égal à 1 jusqu'à n نتاع x à la puissance k على k. قال لك montrer que Vn est une suite de Cauchy. المهم ضروري تشوفوا الفيديو اللي فات على لي سويت دو كوشي. راه وضحت تما لي زيتاب كاملين كيفاش كنبينوا بلا واحد لا سويت راها دو كوشي. دونك داكشي اللي غادي ندير دابا. دوك لي زيتاب غادي نطبقهم على هاد لا سويت هادي باش ديمونطري بلا راها اون سويت دو كوشي. واللي هاد لي زيتاب هادو غادي نولي نديرهم هنا بالنسبه للناس اللي مازال ما شافوا الفيديو. اول ايطاب قلنا هي غنحسبوا لا فالور ابسولو نتاع Vn بلس بي موان Vn افيك ان و بي كينتميو لان ياك. هادي غادي نحسبوها. غادي نلقاو هنا شي حاجه ب لا فالور ابسولو اون فونكسيون ديال ان اون فونكسيون تاع ان. هادي اللي اون فونكسيون تاع ان غادي نجي ولا المهم غادي نوصلوا هنايا لواحد لا كونتيتي. هنايا هاد لا كونتيتي هادي خصني ندير لها الماجوراسيون بواحد لو تيرم اخر اللي خصو يكون اون فونكسيون ديال ان. دونك هنا غادي تكون هادي اون فونكسيون تاع ان وهادي اللي اون فونكسيون ديال ان كان ديمونطري عليها بلا كتمشي للزيرو. منين كان ديمونطري بلا هادي كتمشي للزيرو الوغ داك الساعه لا فالور ابسولو نتاع اف ان موان زيرو غتكون صغر من إبسيلون باغ ديفينيسيون ديال لا ليميت. دابا كندير غير لي زيتاب. عاد دابا غادي نشوفو الريداكسيون كامله ونفهمو مزيان. دونك اف ديال ان صغر ستريكتومون من إبسيلون ياك. ايوا منين بينت انايا تيرا في ان زائد بي ناقص في ان صغر من اف ديال ان و اف نتاع ان صغر ستريكتومون من إبسيلون. دونك في ان بلس بي موان في ان صغر ستريكتومون من إبسيلون. اون فوا كنوصل لهادي الوغ ديك الساعه نيشان راه كنكون ديمونطريت بلا في ان راها اون سويت دو كوشي. المهم اللي مازال ما شاف داك الفيديو اللي درت فيه الديفينيسيون نتاع واحد لا سويت دو كوشي وزدت معاه واحد ليكزامبل يولي شوفوا راه مهم بزاف. راه وضحت دوك لي زيتاب تما كاملين باش واخا يبدل لك التمرين ولا شي حاجه ما غاديش تلف. غادي دير غير هادشي اللي كندير انا في كل تمرين وغادي توصل. المهم نبداو في الريداكسيون تاعنا. الوغ شنو قلت غنحسب في ان بلس بي موان في ان. الوغ في ان بلس بي شنو هي اكس زائد اكس مربع على جوج زائد حتى اللي نوصلو لاكس على بويسونس ان. وهنا عندي في ان بلس بي لانديس خصني نوصل عند ان بلس بي ماشي غير عند ان. دونك كنكمل اكس على بويسونس ان بلس ان على ان بلس ان بلس اكس على بويسونس ان بلس دو على ان بلس دو بلس وهي غادي حتى الاكس على بويسونس ان بلس بي على ياش على ان بلس بي. دونك هذه هي في ان بلس بي موان في ان. في ان شحال هي اللي عندنا مكتوبه في التمرين واللي هي هذه غنكتبوها هنايا. هي اكس زائد اكس او كاري على جوج زائد حتى الاكس على بويسونس ان على ان لا فالور ابسولو. دونك شنو غادي ندير؟ غادي تمشي لي هذه كامله اللي عندي هناياتي هذه كامله مع هذه غيمشيو ليا غيبقاو ليا تبقى ليا هاد لا كونتيتي هذه. دونك غادي نكتبها وغنحاول ندير لها الماجوراسيون كيف ما شفنا من قبل. دونك غتكون عندنا اكس على ان بلس ان زائد اكس على بويسونس ان بلس دو على ان بلس دو زائد اكس على بويسونس ان بلس بي على ان بلس بي ياك. دونك شنو غادي ندير دابا؟ غادي نكتبها على الشكل ديال لا سوم ان بلس ان
وهنايا عندي في ان بلس بي، وهنا دونك كتكون عندي هنا لا فالور ابسولو اكس على بويسونس، هنا نديرو كا ايت ايغال، وهنا كا ايت ايغال، هنا اكس على بويسونس كا على كا. حبس دابا وصلنا هنايا، غادي نمشيو وغنخدمو هذيك اللي شفنا في لي نومبر غير، واللي هي لا سوم لا فالور ابسولو نتاع لا سوم نتاع ا اي ايت ايغال ا 1 جوسكا ان صغار مناش من لا سوم ديال لي فالور ابسولو. دونك داكشي اللي غادي نديرو هناياتي اكس على بويسونس ان. دونك داكشي اللي غادي ندير حتى انا هناياتي. الوغ هاد لا كونتيتي هادي كامله غادي تكون اصغر مناش من لا سوم ان est égal à n plus 1 k est égal à n plus 1 jusqu'à n plus p نتاعاش نتاع x على بويسونس k على k، ونطبق هادي اللي عندي هنا لا فالور ابسولو ياك. ها دابا شنو غادي ندير؟ بعدا اول حاجه لا فالور ابسولو نتاع k هي k، هادي غادي تبقى عندي، ولكن لا فالور ابسولو نتاع k هي k، لحقاش k راه بوزيتيف، k راه كيتبدل ليا من ان زائد واحد ل ان زائد بي. دونك هادي هي ان est égal à n plus 1 jusqu'à n plus p ديالاش ديال x à la puissance k la valeur absolue على k. دونك دابا شنو غادي ندير؟ غنحاول ونزيد انني ماجوري هادي بشي حاجه. شنو غادي نقول بلا k عندي كيمشي لي من ان زائد واحد ل ان زائد بي. دونك k غيكون كومبري اونتر اياش و اياش، يكون محصور بين ان زائد واحد و ان زائد بي. ندير المقلوبه يولي لي ك محصور، تولي لي واحد على ك صغر من واحد على ان زائد واحد وكبر من واحد على ان زائد بي. ملي كندير المقلوب كيتبدل الرمز. دونك واحد على ان زائد واحد راها صغر من واحد، ممكن انكم تبينوا عليها وممكن باش تدوزوها راه باينه، ماشي شي حاجه اللي عاد خصنا نبينو عليها، راه هادي حاجه باينه. واحد على ان زائد واحد راه صغر من واحد، الوغ واحد على ك صغر من واحد. دونك غادي نضربو هنا في اكس على بويسونس ك في لا فالور ابسولو نتاع اكس على بويسونس ك، وهنا اكس على بويسونس ك لا فالور ابسولو. دونك ما غادي يتبدل والو، ندخلو هنايا تي لا سوم لا فالور ابسولو نتاع اكس على بويسونس ك على ك، وندخلو هنايا تي لا سوم ان بلس 1 jusqu'à n plus p. ملي كندخلو لا سوم على واحد لينيغاليتي ما كتبدلش، ما كنبدلوش الرمز، كيبقى هو هذاك n plus 1 jusqu'à n plus p x à la puissance k la valeur absolue. دونك ها انا وصلت حد هنايا. الوغ شنو غادي نقول عندي هادي اصغر من هادي كامله، دونك فين وصلت بلا v1 زائد بي موان v1 صغر من هادي وهادي صغر من هادي. دونك v1 زائد بي ناقص v1 صغر من هاد لا كونتيتي هادي اللي عندي هناياتي. دابا هادي عاد غادي نحسبها ونبينها بلا راها كتمشي ليا الزيرو. الا بينتها كتمشي ليا الزيرو دونك داك الساعه ساليت كيما درت في لي زيتاب كيفاش كنديمونطري بلا واحد لا سويت راها اي دو كوشي. دونك غادي نكمل هادي. الا لاحظتوا راها بعدا واحد الحاجه، لا فالور ابسولو نتاع اكس على بويسونس ك هي لا فالور ابسولو نتاع اكس ك هي هادو متساويين بحال. دونك ممكن انني نخرج هاد البويسونس هذا على برا، ما غادي يتبدل ليا والو. دونك هذا ممكن نخرجو. الوغ هنايا الا لاحظنا غنلقاو بلا هذه هي لا سوم نتاع لي تيرم نتاع واحد لا سويت جيومتريك، واللي راكم فاهمين مزيان كيفاش كنديروا باش كنحسبوا لا سوم نتاعها. هذه حاجه باينه كنا كنخدموا بها ميامات السانتيام سيزيام والباك. دونك ما كاينلاش نزيد عاد نفسرها ونبينها بلا ما نضيع فيها الوقت باش ما نطولش الفيديو. ولكن هذه راها باينه ماشي زعما شي حاجه. واللي غادي تساوي ليا هي اكس هي لا فالور ابسولو نتاع اكس على بويسونس ان بلس 1 fois 1 moins la valeur absolue نتاع x à la puissance 1 على 1 moins la valeur absolue نتاع x. دونك شنو غادي ندير دابا هناياتي؟ ها فين وصلت هناياتي، فين وصلت غنجي ونكمل هناياتي
المهم انا الهدف نتاعي هو نبين بلا هاد لو تيرم هذا كامل كيمشي ليا للزيرو. كيفاش كيمشي ليا للزيرو؟ يعني الليميت نتاعو هي زيرو منين ان كيمشي لبلوس انفيني. دونك نكمل هناياتي. واحد الحاجه بعدا عندي بلا لا فالور ابسولو نتاع اكس صغار ستريكتومون من ان، هادي راني شفتها. دونك هادشي شنو كيعني؟ بلا اكس على بويسونس ام صغار من واحد على بويسونس ام اللي هي واحد. دونك هادشي شنو كيعني؟ بلا اكس بلا واحد ناقص لا فالور ابسولو نتاع اكس على بويسونس ام غتكون اكبر مناش من زيرو وصغر مناش من واحد. دونك غادي نجي ونطبقها على هادي اللي عندي هناياتي ونكمل. دونك اكس على بويسونس ان زائد واحد فوا ان موان لا فالور ابسولو نتاع اكس على بويسونس ام على واحد ناقص لا فالور ابسولو نتاع اكس، هادي كامله صغر من واحد. دونك هادشي كامل يكون صغر من اكس على بويسونس ان زائد واحد على واحد ناقص اكس، وهادي صغر من واحد. دونك غادي تكون هنا مضروبه في واحد ما كيأثرش، غتبقى هكا. الوغ شنو وصلت في التالي؟ بلا في ان بلس بي موان في ان صغر مناش من لا فالور ابسولو نتاع اكس على بويسونس ان بلس ان على ان موان لا فالور ابسولو نتاع اكس. دابا غادي نحسب لا ليميت نتاع هادي. عندي انا اكس محصور اكس صغر من واحد ستريكتومون وكبر من زيرو. دونك شنو غادي يكون عندي؟ اكس على بويسونس ان غتمشي ليا الزيرو. هادي رسمناها في الباك. منين تيكون عندنا داك الكيو محصور بين ناقص واحد وواحد، الوغ كيو على بويسونس ان كيمشي للزيرو. نفس الكا هنايا، غير هذا عندنا هنا سي بوزيتيف وصغر ستريكتومون من واحد. دونك ليميت نتاع اكس على بويسونس ان منين ان كيمشي لبلوس لانفيني تكون كتساوي ليا زيرو. دونك حتى ليميت نتاع اكس على بويسونس ان بلس ان غتكون حتى هي كتساوي ليا زيرو. الا مشينا كنضربو هنايا في لا فالور ابسولو نتاع اكس وهنا في لا فالور ابسولو نتاع اكس غتبقى لنا هي زيرو وهنا اكس على بويسونس ان بلس ان. دونك ها انا بينت بلي هادي كتمشي للزيرو. الوغ شنو غادي ندير؟ غادي نطبق الديفينيسيون تاع هادي كتمشي للزيرو. دونك ان بلس ان على واحد ناقص لا فالور ابسولو نتاع اكس ان كيمشي بلس لانفيني حتى هي غتمشي للزيرو. علاش؟ لحقاش هذا كيمشي للزيرو وهذا اللي عندي هنايا راه ماشي اون فونكسيون تاع ان، ما كيتعلقش بالان. ما عنديش هنايا شي ان هنا ولا هنا ولا هنا. دونك هاد واحد ناقص لا فالور ابسولو نتاع اكس غادي نعتبرو بحال شي كونستونط، بحال كينتمي لار ولا بي ولا سي ولا اللي كان. دونك زيرو على واحد لا كونستونط غادي تعطيني هي زيرو. الوغ هادي كامله كتمشي لي للزيرو. دونك غادي نطبق عليها الديفينيسيون نتاع لا ليميت. دونك غادي نقول بلا كيلكو سوا ايبسيلون كبر من زيرو. نزيدها هنايا ماشي مشكل. il existe n appartient à n quel que soit n كبر من n la valeur absolue نتاع داك لا سويت ديالي اللي هي هادي على واحد ناقص لا فالور ابسولو نتاع اكس ناقص ليميت واللي هي زيرو تكون صغر ستريكتومون من ايبسيلون. هذا بوزيتيف، واحد ناقص اكس بوزيتيف لحقاش واحد راه اكبر من لا فالور ابسولو نتاع اكس، راه شفناها في الاول نتاع الاخر. دونك هاد لو تيرم هذا كامل راه بوزيتيف. دونك راه ممكن نحيد هاد لا فالور ابسولو. دونك بينتو بلا صغر ستريكتومون من ايبسيلون، الوغ كيبان لي بلا ساليس. وبما ان هاد في ان بلس بي موان في ان صغر من هاد لا كونتيتي هادي وهادي صغر ستريكتومون من ايبسيلون، دونك في ان بلس بي موان في ان صغر من ايبسيلون. الوغ صافي ساليس كنقول كيلكو سوا ايبسيلون كبر من زيرو il existe ان appartient à n tel que كيلكو سوا n اكبر من n كيلكو سوا p اكبر من او تساوي زيرو. لقيت بلا في ان بلس بي موان في ان صغر مناش من ايبسيلون. دونك ديمونطريت بلا في ان اي دو كوشي. المهم هاد التمرين هذا كنا كنطبقوا فيه الديفينيسيون مباشره، هو التمرين اللي فات اللي شفتو في الفيديو اللي فات. المهم ديما حفظوا معايا هاد لي زيتاب هاد لي زيتاب هادو اللي كنديروا واللي ذكرت بهم في الفيديو اللي فات مزيان. داك الفيديو ضروري خصكم تشوفوه.
حفظوا دوك لي زيتاب باش ما تلفوش في ليكزام ولا ولا في الكونترول. المهم التمرين اللي فاتوا هذا كانوا ساهلين شي شويه. انطلاقا من الفيديو اللي جاي غادي ندير شي تمارين قاصحين واحد شويه، باش حتى الا حط لكم شي تمرين قاصح في الاكزام ولا شي حاجه غادي تكونوا واجدين. المهم ما تنساوش ديروا لايك وشير وخليو شي كومونتير باش تشجعونا به.